شكون كتب لي في ال privé؟ كتب لي خو نوميديا بن بزول. شوفوا ال message اللي كتب لي باش تكونوا شاهدين، يا باش تكونوا شاهدين، باش من بعد ما تقولوش اوبيرا راهو لحق انسان ولا راهو دار له كدا ولا دار له كدا. صحيت، اروح وليدي، اروح اروح. واش قال لي؟ ما تترباش انت خو والو، بالك ما راكش خايف على روحك وعلى وليدك والمدام ديالك كيف كيف. واش قال لي؟ arrête trop d'attaquer une femme mariée. اصبر شو هاي ليك باش تشوفوها باش نهضر انا. هاي واش قلت لي؟ Au fond de vous, قلبك بيض. Ça se voit. Mais si tu continues comme ça, والله يا حبيبي غير نديرو عليك. Au moins ديرها مليحة ويبقاو غير الفعايل. الله يهدينا خو. لو كان ترفد حكايتك وتروح تمشي تقود ماشي خير. لو كان تروح ترفد حكايتك وتروح تمشي تقود بيك باللي جابك ماشي خير. راك تهدد فيا ولا تهدد في اختك نوميديا بن بزول ولا شكون ولا مع منك تهضر؟ قول يا الخرايه طفل صغير اللي تصرف عليك اختك، قول يا الديوتي اللي ما تحشمش. ها اقسم بالله غير نزبلك كي انت كي اختك يا الرخيص يلي ما تسواش. لو كان جيت راجل تاع الصح ما تدافعش على اختك وانت على بالك واش تسوى واش دارت واش غادي دير. جاي انت خراي كيما انت تكتب. اصبر déjà تشوف باش نحطها لك هنا باش تشوفها هكذا باش نربيك باش تعرف واش ما انت. ودير حسابك من اليوم، راك دخلت معايا في الحفل تاع الدار دوك نشوف معك. ياك حبيت تشيع، يا كتبت لي انا ما jamais نهضرت عليك ولا نعرفك ولا ندير زعما دير لي فيها زعما مقود. دوك نقود لك حياتك ياك. اللي ديوتي كيما انت ما يخلعنيش انا. روح ربي اختك وسطر اختك ومن بعد هضر معايا انا. اختك هي اللي جابت لك الكلام ماشي انا اللي نهضر هكذاك من راسي. ياك يا الديوتي اللي ما تعاشرش، اختك تصرف عليك ومازال تحل في فمك عرة الناس. شوفوا معايا واش كتب لي. تيهدد فيا لا غير مليحة هادي. ما تخافش على مرتك وما تخافش على وليدك واختك انت ما تخافش عليها. ها ما تترباش خو والو. مقاود حبيبنا، تحسو استاذ في التربية الاسلامية. بالك ما راكش خايف على روحك وعلى مدام ديالك. با با شيكور خو بن بزول. ها ها قالوا لي تحب تغني انت ثاني؟ تغني واش تغني؟ تقولي جبك الواي واي كيما بن شطاح ولا غير. بالك غني كيما تغني اختك هذيك زعما حابة تدخل style جديد à la mode. Mon bébé d'amour bien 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 كلمات والحان bien.